الدجاج بالطريقة البلديه، غزال وبنين. الصورة كتهضر على راسها. هنايا نص حامضه كنديروها، معلقه سكينجبير، معلقه الخرقوم، نص معلقه ديال البزار، معلقه ديال اللب ديال حامض مصير، نص معلقه ديال هريسه، معلقه ديال la moutarde، معلقه السمن، معلقه la sauce soja، جوج دراسات ديال الثومه، 3 المعلقات ديال الماء. نديرو مليحة والملون ونخلطوا الكل جيدا. من بعد نجيبو الدجاجة ديالنا، من بعد ما كتكون تقطرات ونشفات مزيان، كندخلو فيها هاد العطريه ديالنا partout. تقدروا ديروا لها هاد السفود اللي درت انا، اولا تربطوا لها رجيلات. واحد نص ساعة ونبداو المريقه ديالنا. من بعد كناخذوا جوج بصلات، كنديروا معاها معلقه سكنجبير، معلقه الخرقوم، نص معلقه الابزار، قلة وبسيبيسه. كنديروا عصره ديال الحامض ملون، راس معلقه ديال الحامض مصير، يعني داك اللب ديال الجلوفو غادي ديروا نص حامضه. كنشلل كاس صغيرة ديالي تشللها بواحد نص كاس ديال الماء، واحد نص كاس ديال الزيت الى كاس الا ربع، جوج كيسان كبار ديال الماء. ومن بعد فاش une fois تعقد ندير فيها شوية ديال الزيتون الاحمر، ندهنها بالزبده حميره والباربيكيو، نحمرها في.